اليوم ميمتي طيبت لكم كسكسي بالفلفل محشي. هذايا plat من أبن les plats اللي نحبهم. شوفوا ليك المنظر، شوفوا ليك البنة. قولوا لنا انتم منين تعملوا كسكسي بالفلفل محشي كيفنا ولا؟ اكتبوا لنا في commentaire كان تحبوا على الوصفة من يدين ميمتي. كان عجبكم المحتوى عملوا لنا follow. حسب ما عرفت مش برشا بلايص يعملوا كسكسي بالفلفل محشي، وزيد الفلفل المحشي ديما يقليوه، نحنا ما نقليوشي، طيبوه في وسط الصوص نتاع الكسكسي ولا في وسط الصوص نتاع المرقة كي نعملوه مرقة. حتى كي ما نقليوش يشد روحه. شوفوا كيفاش خرج شد روحه، اموره مريقلة. الحق اللي ما جربش الطريقة هذه ننصحه المرة الجاية كي طيب فلفل محشي يعملها كيف هكا. اكتبوا لنا في commentaire كان شاهين حاجة من يدين ميمتي نطيبوها لكم المرة الجاية.